honte. Jade, ça va être ça de ça ou non? Chaud? Et que j'ai ça de ça de ça ou non? T'as ça ou non? Il a mal tenu, il a ça, il est charmant, Fik. T'as un autre nom? صار حبيبتي انا اصلا ما بشتغل ليه عم تعين على الساعه 9:30 حبي انا ما وعيتك انا قلت لك صار الساعه 9:30 مهضومي سهل مهضومي كثير حبيبتي قوم حبي قوم قوم كجد كجد قوم يلا حبي قوم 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 اعمل لنا قهوه وجيب لنا كروسان نتروق سوا يلا حبي يا حبيبتي انت من قديم تتروق اليوم؟ لك يلا جاد لأنا أرجع نام شوي بين ما كنت أنت رجعت يلا حبي